السلام عليكم، مرحبا بكم فيديو جديد على قناتكم قناة سمع واش كاين. هذا الفيديو غادي يكون على دون كريستيانو رونالدو والعلاقة اللي كتجمعو مع جورجينيا اللي كنعرفوه انه والد معها 5 ديال الوليدات. كنعرفوا ان كريستيانو وجورجينيا كانوا كيحضروا واحد الحفل اسطوري للعرس ديالهم، ولكن كيف كيبان كيحاولوا انهم يبينوا للناس ان العلاقة ديالهم مزيانه وانها مستمرة. وكيف كنشوفوا دائما جورجينيا اللي دائما مع كريستيانو في اصعب الاوقات، عمرها ما تخلات عليه. شفنا مؤخرا يعني بعد الازمة اللي عاش في الكاس العالم حاولت انها دخل عليه شوية ديال الفرحة، لانه كان كيبغي بزاف، كيحماق على السيارات. هداتو واحد السيارة اللي الثمن ديالها ثمن خيالي، ثمن باهظ، وكيحاولوا انهم يبينوا ان العلاقة ديالهم مزيانه، ولكن ماشي هادشي اللي كاين في الواقع. كيف قالوا في واحد البرنامج برنامج اجنبي كيقول بان العلاقة ديال جورجينيا وكريستيانو علاقة متوترة، وانهم محافظين على العلاقة ديالهم فقط لانهم يعني جوج كمشهورين، الصورة ديالهم امام المجتمع، امام الناس، امام الناس اللي كتبغيهم، الناس اللي متابعينهم فقط، يعني بشكل صوري. وخير دليل على ان هذا القرار اللي خداه كريستيانو، اكيد جورجينيا ما غتبغيش تبعد على العائلة ديالها ولا الاصدقاء ديالها، هذا كيبقى خير دليل، لان هي كانت رافضه رفض قاطع انها تنتقل للعيش في الشرق الاوسط.